القراءة دوما تعزز حالة السلم لدى القارئ، وأبدا ليست كل هذه الحروب بين الإنسان والسلاح، بل هي بين كائن يقرأ وكائن لا يقرأ، فهي حروب بين السلاح والكلمة بالدرجة الأولى. وأي طلقة تتجه إلى إنسان فإنها لا تتجه إلى جسده قدر ما تتجه إلى كلمته. مقطع من كتاب حساسية الروائي وذائقة المتلقي، للكاتب عبد الباقي يوسف.